إذا كنت مصمم أو مونتير، فمن أهم الأشياء اللي لازم تكون عندك إياها مكتبة للخطوط أو مصادر لتحميل خطوط عربية وأجنبية. بهذا الدرس رح أعطيكم أهم مصدرين موقعين لتحميل الخطوط مجانا، والموقعين هدول مرنين جدا بالتعامل والبحث. رح أعطيكم مكتبة للخطوط منظمة ومؤرشفة ومنسقة لخطوط عربية وإنجليزية من تجميعي، رح تستفيدوا وتحسنوا أعمالكم فيها. وهلأ نبلش على بركة الله. اهلا وسهلا بكم اصدقائي. قبل ما ابلش بهذا الفيديو اصدقائي، حابب اخبركم عن دورة المونتاج اللي رح تفتح قريبا من اعدادي. رح تبلش قريبا. الدورة رح تكون تفصيلية جدا ومليئة بالافكار والمعلومات الاكاديمية والعملية، ناهيك عن التطبيقات العملية. اي حدا بيحب يسجل بامكانه التواصل معي على الرقم المذكور بالديسكربشن بوكس لهذا الفيديو. بداية عندنا المصدر الاول والموقع الاول التابع لشركة جوجل. بالنسبة للرابط تبعه رح تلاقوه كمان موجود بصندوق الوصف. طبعا موقع جوجل للخطوط موقع جدا سهل وبسيط بالتعامل معه، مرن جدا. نحن لنبحث عن اي خط من خلال هذا القسم سيرش فونت، او انت بتشوف تتصفح بتلاقي على الخط اللي بيعجبك، في طبعا بالعربي وفي بالانجليزي. طيب خلينا هسه نبحث نحن عن اكثر خط مشهور بعالم الميديا اللي هو الكايرو. فبعد ما عملنا سيرش طلع نحن عندنا موجود هون، شايفينه يا اصدقاء؟ بس انا بكبس عليه كبسه واحده لحالي بوديني على الصفحه تبعه. هذا هو الخط، هذا النماذج تبع الخط. طبعا انا هون فيني كبر وصغر حتى اعاين الخط قبل الاستخدام. تمام. طبعا هون فيك تغير انت الجمله، فعلى سبيل المثال عشان تشوف الكلمه كيف بدك اياها تكون، وبتشوف كل الفاميلي تبع الخط، مثلا مثل اكسترا لايت، لايت، ريجولار، السيمي بولد، بولد، والبلاك. تمام يا اصدقاء؟ هي بالنسبه للاحرف تبعاته، كمان بيعرض لك اياهم انه كحرف مستقل، حرف لحاله كيف بيكون الشكل تبعه. تمام. هون وصف عن هذا الخط عشان بدك تعرف عنه معلومات مثلا، وفي عندك هون قصه الحقوق النشر تبعه، وفي عندك هون كمان المعاينه تبعه بهذا الشكل. شايفين اصدقاء؟ مثلا هون محطوط ريجولار، لحطه مثلا سيمي بولد او لايت بهذا الشكل، اكسترا لايت بهذا الشكل بيطلع معنا. كيف نحن فينا نحمل هذا الخط؟ اذا طلعنا لفوق في شيء عندنا اسمه داونلود فاميلي. طبعا هذا الشيء لكل الخطوط. تمام. بس انا بكبس عليه كبسه واحده لحاله بيفتح لي برنامج التحميل، بكبس داونلود وبيتحمل. طبعا هذا البرنامج التحميل اللي عم بستخدمه من افضل برامج التحميل، بنصحك تحمله. حتى انا عامل شرح كيف نحن بنحمله وبنصبه وبنستخدمه. بعد ما حملنا الخط بينزل معنا كملف رار، فانا بس بحط رايت كليك بعمل له اكستراكت. تمام. وبينزل معي بهذا الملف. طبعا رح اشرح انا كيف بقدر احمل هذه الخطوط على الجهاز حتى نقدر نستخدمهم باخر هذا الفيديو، رح نشرحه. خلونا هلا ننتقل للموقع الثاني، موقع عرب فونت، من افضل واشهر المواقع، وصراحه الموقع جدا بنصحكم تستخدموه. اي خطوط عربيه تقريبا بتلاقيهم كلياتهم موجودين هون. تمام. بامكانكم تتصفحوه. مثلا رح نبحث على خط معين، رح ابحث على هذا الخط فلقى لي. هلا هون بشوف نتيجه الخط تبعي، فبتفوت انت على الخط بهذا الشكل. مثلا هون عامل حاطط لك هي الكلمه، فانت فيك تعاين مثلا تحط الشيء اللي بدك اياه. تمام. بهذا الشكل وتعمل له معاينه بورجيك اياه بنفس الكلمه اللي انت كتبتها، عشان اذا حابب انت تعاين تشوف كيف رح تطلع، كيف رح يطلع النموذج. هون بيحط لك طبعا كل شيء معلومات عن هذا الخط، واذا بدك تحمله من هون جميع الاوزان بيتحمل معك تحميل ملف زيب. تمام. بتعمل له داونلود وبينزل معك. بالنسبه للمكتبه المنظمه اللي حكيت لكم عنها، طبعا رح تلاقوا الرابط لتحميلها موجود بصندوق الوصف. بتفوتوا انتم على المكتبه رح تلاقوا ملفين، مجلد بالعربي ومجلد بالانجليزي. مثلا اذا فتنا على العربي رح تلاقوا كل خط محطوط بمجلد لحاله. تمام يا اصدقاء؟ الخطوط هذول اللي انا عامل لكم اياها بتكفيكم جدا، يعني ما في داعي تنزلوا وتبحثوا اكثر عن هيك خطوط. صدقا هذول الخطوط اللي انا حاطط لكم اياهم من اكثر الخطوط المستخدمه، وغير انه مستخدمه من اجمل الخطوط. هذول الخطوط من تجميع على مدار كم سنه، فانا عامل لهم فلتره ومنظمهم ومرشفهم بطريقه تعرف اسم الخط عشان تقدر تحفظه كمان، وبطريقه منظمه. عندك هون مثلا خط تبع العربيه، خط تبع الجزيره، خط تبع الادوبي. هذا الخط جدا جميل، هذا الخط اللي تصفحناه بملف بموقع جوجل. وبالنسبه للانجليزي كمان نفس المنطق. في عندنا مثلا هذا الخط انا جدا بستخدمه، خط جدا جميل. هو عباره انا بكتب فيه بس التايتل، يعني بس العنوان العريض بكتب فيه، فكمان بنصحكم تستخدموه مثل هيك نموذج. طيب يا اصدقائي، نحن حملنا الخطوط لنصفها على الجهاز. الطريقه جدا سهله، بس انا بكبس رايت كليك على على ملف الخط وبعمل له انستول فور اول يوزرز. تمام. او بحط له انستول، حددهم كلهم بهذا الشكل، رايت كليك انستول فور اول يوزرز، بيتحملوا معي بكبسه هي الزر. او طريقه ثانيه انه انا بروح على الكنترول بانل. تمام. وبروح على مكان الخطوط تبعاتي فونت بهذا المكان، بس انا باخذهم، يعني بحدد على هدول وباخذهم باسقطهم بهذا المكان. طبعا انا محملهم من قبل فما راح اسقطهم هون، راح اخليهم مثل ما هن. تمام يا اصدقاء؟ الانتقالات هي من اهم العوامل لاعطاء لمسه فنيه لاعمالك ورونق لفيديوهاتك.
بهذا الفيديو رح أعطيكم انتقالات احترافية مجانية سهلة بالتعامل لبرنامج البريمير، تستخدم للصور والفيديوهات والكتابة. هي عبارة عن بلجن بننصبها على الجهاز واستخدامهم سهل جدا. وهلا بنبلش على بركة الله. أهلا وسهلا بكم أصدقائي في سلسلة حقيبة المحترف. معكم نور الجيلاني. طبعا الانتقالات اللي حكيت لكم عنها هي انتقالات تابعة لشركة إمباكت. بإمكانكم تصفحوا موقعهم وتشوفوا الانتقالات اللي بدكم إياها. لتحميل الانتقالات اللي حكيت لكم عنها الرابط رح تلاقوه موجود بالديسكريبشن بوكس لهذا الفيديو. بإمكانكم تحملوهم بكل سهولة. بعد ما فتنا على الرابط الموجود بصندوق الوصف بنلاقي هذا الملف وبنحمله، وبعد تحميله بينزل عنا بالداونلود فايل. التنصيب تبعه طبعا جدا سهل، بس بنكبس عليه ومفوت نيكست وبيتنصب معنا بكل سهولة. أصدقائي طبعا بعد ما نحن نصبنا الانتقالات، إذا كان برنامج البريمير مفتوح بنسكره بنرجع نفتحه مرة تانية حتى يطلعوا الانتقالات معنا. طيب الانتقالات وين موجودين؟ طبعا موجودين بقائمة اسمها الافكت، ما كانت موجودة بنطلعها من ويندو افكت. بنروح دغري على دايركت على مجلد اسمه فيديو ترانزيشنز، نفتحه بنلاقي الانتقالات نزل عنا هون فيلم امباكت دوت نت. هدول هن الانتقالات يا اصدقائي. طبعا بدنا نفتح نتصفحهم، كل مجلد داخله عدة انتقالات مثل ما نعرف. طبعا يا اصدقائي الانتقالات عددهم كثير كبير، فانا رح اعطيكم افضل او اجمل الانتقالات الموجودين بهي المجموعه. فعندنا هلا مثلا هذا المثال، خلينا نشوفه ونصفحه مع بعض. طبعا يا اصدقائي كم انتقال هون مستخدمين؟ عندنا اول واحد لكلمه ادوبي، ثاني واحد لكلمه افتر، الثالث لكلمه افكت، والرابع لهذا المربع اللي عم يدور. بعدين عندنا هذا الانتقال الخامس، 5 انتقالات مستخدمينهم فقط بثانيه واحده تقريبا. طبعا يا اصدقاء خلينا نشوف كيف. طبعا هذول الانتقالات كلياتهم استخدمتهم من هذا البلجين اللي نصبناه مع بعض. فعندنا اول انتقال نحن استخدمناه لكلمه ادوبي اللي هو هذا البلوك، شايفينه انا بس بسقطه على المقطع بهذا الشكل مثلا، بتم اسقاطه عندي. طيب ثاني انتقال موجود عندنا اللي هو هي كلمه افتر، طبعا هي مستخدم انتقال اسمه امباكت بول. في عندنا الانتقال الثالث اللي هي لكلمه افكت اللي هو الفليب، هذا هو يا اصدقاء امباكت 3 دي فليب. عندنا الانتقال الرابع اللي هو هذا المربع اللي عم يدور امباكت سبين. في عندنا الانتقال الخامس موجود هون اسمه امباكت باب، هذا هو. تمام يا اصدقاء، انا بس باخده وبسقطه بهذا المكان. هلا هدول يا اصدقاء انتقالات للكتابه، فينا نستخدمهم كمان نحن للصور والفيديوهات، لكن كمان هدول اكثر شيء او اكثر ما يستخدموا للكتابه. في عندنا كثير انتقالات رح اشرح لكم اجملهم مثل ما حكينا. فعندنا هون اشهر انتقالات عم يكون عندنا الفلاش، امباكت فلاش. طبعا اذا ما لقيته موجود عشان ما تقعد تدور عليه، بس اعمل انت هون سيرش دغري امباكت فلاش لحاله بيطلع لك. شايفين يا اصدقاء؟ طيب في عن انتقال اللي بعده امباكت بوش اللي هو عباره عن دفش للصورتين بهذا النموذج. على انتقال امباكت رول اللي هو مثل شيء عم يلف. شايفين يا اصدقاء؟ في عنا امباكت ستريتش اللي هو شيء عم ينشد. طيب في عنا امباكت وايب مسح، تمام المسح. في عنا الزوم بلور. ليش اسمه بلور؟ لانه في تغبيش مع الزوم. طبعا هذول انتقالات كتير واقعيين، تمام يا اصدقاء، فيهم واقعيه بالحركه. في عندنا امباكت 3 دي رول، تمام. هذا 3 دي انه في انتقالين للرول، واحد 3 دي مثل ما احنا شايفين، تحس انه في بعد ثالث عم تشوفه، بس بينما انتقال اول استخدمناه العادي الرول وين كان مكانه عادي بدون اي 3 دي. طيب نرجع نكمل بس لحعرفكم على اشهر الانتقالات الموجوده. في عندنا الجليتش، طبعا هذا الانتقال جدا مستخدم. في عندنا السبليت اللي هو بقسم الصوره بالنص بهذا الشكل. في عندنا الورب، طبعا هذا انتقال ايضا جميل. هذول اشهر الانتقال. طبعا في كذا انتقال كمان جميل، لكن عشان ما يطول وقت الفيديو بامكانكم انتم تقعدوا تتصفحوا الانتقالات وتتعرفوا عليهم واحد واحد وتنقوا الاجمل بالنسبه لكم. انا حافظ اسمائهم بالعاده دغري ببحثهم بيطلعوا لي، او احيانا اذا ما كان ببالي انه شو الترانزيشن اللي بدي استخدمه فانا مجرب كل هدول، فالترانزيشنز اللي عجبتني حاطه بالمجلد لحاله. انشأت مجلد سميته نور تي يعني اختصار لترانزيشنز، تمام. فبقلبه كل الترانزيشنات اللي انا ممكن استخدمها او اللي عجبوني نوعا ما. فبامكانكم كمان تعملوا انتم هيك كمان يا اصدقاء لحتى تحفظوا اسماء الانتقالات، او اذا شي مره ما عرفتوا شو الانتقال المناسب بامكانكم تردوا تصفحوا حسب انتم الشغلات اللي انتقيتوها لاول مره.
أكثر الأشياء اللي بتميز الفيديو تبعك هي إضافة لمسات فنية مثل انتقالات وعناصر تفاعلية ومؤثرات صوتية. بهذا الفيديو رح أعطيكم بلجن كل شيء بتحتاج بالمونتاج رح تلاقيه موجود داخله، من انتقالات احترافية لمؤثرات صوتية لعناصر تفاعلية لقوالب سوشيال ميديا لقوالب موشن جرافيك والكثير من الإضافات، وكل هذا مجاني. إذا عرفت تستخدمه صح رح تلاقي فرق جدا بفيديوهاتك قبل وبعد. وهلأ بنبلش على بركة الله. اهلا وسهلا بكم اصدقائي، معكم نور الجيلاني. طبعا البلجن اللي حكيت لكم عنها مقدمه من شركه اسمها مستر هورس. رابط الموقع لهذا الشركه بتلاقوه بصندوق الوصف، لانه رح نحمل انتقالات او البلجن من خلالها. نكتب mrhorse.com تفتح لنا هي الواجهه. لتحميل هذا البلجن بنلاقي في هون زر اسمه Learn More and Download، بنكبس عليه كبسه واحده وودينا على صفحه التحميل. هون هذا الزر هو فيديو اعلاني عن هي البلجن. لتحمل البلجن في عندك هذا الخيار داونلود فور ويندوز، وعلى الماك داونلود فور ماك، واذا عندك ويندوز بنكبس هذا عشان ينقلنا على صفحه التحميل. فانا دغري بقول داونلود، بيتحمل معي بملف الداونلود على جهاز الكمبيوتر. فبروح محل ما نزل معي بلاقي موجود عنده هون. تنصيبه جدا سهل، بس انا بكبس عليه كبستين وبتحمل معي، بقول له انستول فينيش بهذا الشكل. طبعا انا منزله من قبل من عندي، فهون عامل لي ابديت، فانت ما رح يكون عندك ابديت، رح يكون في عندك اسمه انستول. تمام، فبتكبس انستول وانستول ليتحمل عندك. وهيك اصدقائي بيكون خلص معنا التحميل تبعه. فبس نحن بنسكر البرنامج ونروح نفتح برنامج البريمير حتى نتعلم مع بعض كيف فينا نستخدم هالبلجن. طبعا اصدقائي قبل ما تنصبون او يمكن بعد ما تنصبون يمكن يطلب منك انه انت تكتب ايميلك حتى تسجل دخول. تمام يا اصدقائي، فانت لتساوي ايميل دغري بتروح هون على لوج ان، تعمل له كرييت فري اكونت، تحط ايميلك وكلمه السر واعاده كلمه السر، وبتحط هون موافق على سياسه الخصوصيه وشروط الاستخدام، وبدهم له كرييت اكونت، وساعتها بيشتغلوا عندك دايركت. اصدقائنا نستخدم هاي البلجن، نروح على ويندو، نروح على شيء اسمه اكستنشنز بريمير كومبوزر. هي البلجن المقدمه من شركه مستر هورس. فبنكبس عليها بتفتح لنا از بانيل. تمام يا اصدقاء، موجوده عندنا هون. فنحن بنفتح هذا المجلد بنلاقي عندنا هون تكست بوكس، تكست بريسيت، ترانزيشنز، سوشيال ميديا، شيب اليمنت، ساوند. كل هدول يا اصدقاء مقدمين من هذا البلجن. خلونا نتصفح مع بعض ونشوف كيف بيشتغلوا. فعنا اول شيء هون تكست بوكس، مثل ما شايفين يا اصدقاء هو عباره عن قالب، نحن بس بناخذه وبنسقطه عنا وبيشتغل مباشره بهذا الشكل. انا سحبته سحب دروب اند دراج، وتحط السلايدر عليه هون، وفيك تعدل اي شيء بدك اياه من هون. شايفين يا اصدقاء بهذا الشكل. طبعا مو بس هذا الانتقال، في كتير، مو بس هذا التكست بوكس، في عندنا كتير من هدول الاشياء. نيجي بعدهم للتكست بريسيت مثل ما انا شايفين، بس نحن بناخده وبنسقطه، وفينا نعدل عليه باللون وبالحجم وبالكتابه تبعه. نيجي للترانزيشن اللي هي اهم شيء بالنسبه لنا حاليا. فالترانزيشن هدول لما نفتح هذا المجلد بنلاقيهم كلياتهم محطوطين هون. ففي عندك كل هالانواع، عندك البان اللي هو عباره عن قلب لليسار، او يعني بياخذه على اليسار او على اليمين، او لفوق او لتحت، او بوتون ليفت، بوتون رايت بهذا الشكل. خلينا نجرب واحد من بيناتهم. باخده وبسقطه عندي بالتايم لاين، بحطه بهذا الشكل. طبعا شلون بدي اعرف انه يعني الموضع البوزيشن تبعه بالمكان المضبوط؟ بحطه بالنص. شايفين يا اصدقاء بالنص تماما بهذا الشكل. شايفين يا اصدقاء حتى منزلين معها ساوند افكت مع الانتقال. طبعا في كتير من هالانتقالات، في عنا الزوم اوت، وفي عنا الزوم ان، في عنا الروتيت اللي هن عباره عن دوران، في عنا الجليتش الانتقال المشهور. شايفين يا اصدقاء فينا ناخذ مثلا الزوم ان نحطه هون، والزوم اوت كمان مثلا ناخذه ونحطه هون بهذا المكان. في عنا تاثير الجليتش بهذا الشكل، باخذه وبسقطه، نعمل ريد الفريمز. يعني حلاوه هذا البلجن انه كلياته مجاني، وكليات العناصر اللي مستخدمين في الانتقالات والعناصر كلها عناصر احترافيه ومستخدمه جدا بالسوشيال ميديا. فعندك هون كمان السوشيال ميديا، عناصر السوشيال ميديا من لايك لمؤشر لسبسكرايب كلياتهم ايضا موجودين. خلينا نتصفحهم مع بعض ونشوف. فعلى سبيل المثال عندك زر اللايك هون، وايضا فيك تتحكم فيه وبلونه وبحجمه والسكيل تبعه والبوزيشن تبعه. في عندك تبع السبسكرايب بالقناه. شايفين يا اصدقاء حتى مع كبسه الماوس بيكونوا ضايفينها. وما بالنسبه للشيب اليمنتس فايضا في عندنا هذول العناصر الموجودين، من اسهم لدائره لخط لنجمه لخط منحنى بهذا الشكل. شايفين يا اصدقاء. وبالنسبه للساوند افكتس فايضا عندنا الخيارات كثيره.
شايفين اصدقاء اذا كنتم تصفحوا ونشوفوا المجلدات تبعتهم فموجودين هون بهذا الشكل. بتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. موقع من أهم وأفضل المواقع اللي بتحمل أيقونات بدقة عالية جدا وبتصميم احترافي. الموقع مجاني وسهل بالتعامل جدا وبسيط. كل الأيقونات اللي موجودة فيه هي دقة عالية جدا ومصممين بأفضل البرامج، فيك تستخدمهم بالتصميمات بشكل عام أو بالمونتاج أو حتى بالموشن جرافيكس. اسم الموقع فلات ايكون. الموقع مقسم لتصنيفات، في أيقونات مجانية وفي أيقونات مدفوعة، ولكن طبعا الأكثر هو مجاني. في كمان بقسم البحث تعمل بحث على أي شيء بيخطر على بالك وأكيد رح تلاقي الشيء اللي بدك إياه. الموقع مليء جدا بالأيقونات. بقسم البحث لما نكتب مثلا يوتيوب أو فيسبوك أو انستغرام تليجرام، أي شيء بيخطر على بالك فيك تكتبه بيطلع فورا بالنتائج. فيك تحمل وحدة بشكل منفرد، وإذا بدك تحمل مجموعة بتضيفهم على شيء اسمه كولكشن وبتختار الشيء اللي بدك اياه. قد ما كان عدد الايكون 5 10 15 20 30 70 50 100 ايكون، بعد ما تختارهم كلياتهم وتضيفهم على الكولكشن بنكبس على الزر الاخضر داونلود كولكشن، نختار الصيغة المناسبة اللي بتناسبنا، نحط مثلا PNG، نختار بعدين السايز البكسل، نختار الحجم اللي بيناسبك، بنحط 512 بكسل، بعدين بنكبس على فري داونلود، بنستنى لحتى يطلع لنا برنامج التحميل. طبعا انا مستخدم برنامج اسمه فري داونلود مانجر، هذا افضل برنامج للتحميل سواء عم تحمل مواقع او مواد او فيديوهاتنا على اليوتيوب او من جوجل درايف او من اي موقع. عن تجربة شخصية بنصحكم تستخدموا هذا البرنامج، عملت عنه شرح ممكن تلاقوه بالقناة موجود على اليوتيوب. فبكبس داونلود بتحملوا عندي بملف رار، بروح على ملف داونلود وبفك الضغط عنهم بيطلعوا كلياتهم موجودين بهذا المكان ملف PNG. صراحة موقع جدا احترافي وخرافي، بنصحكم باستخدامه، رح تفرق معكم التصميمات او المونتاج او حتى بالموشن جرافيكس فيكم تستخدموه هون. هذا كان كل شيء بالنسبة لدرسنا اليوم، كان معكم نور الجيلاني والسلام عليكم ورحمة الله.